مرشح للبرلمان جاءكم بعنوان العراق، وفي الخفاء يبيع الأوطان. مرشح بالمجان جاءكم باسم العراق، وعلى ورقة الرافدين يسرق البلدان. ومن مرشح إلى مرشح إلى مرشح إلى قبة الشعب، اتركوني أختار صوتي الصادق لأحبك القصة باسم العراق. وحي على العراق يقولها الحر الشريف، وحي على العراق رددوا معي يحيى العراق.